هو من أفضل الأظهرة اليمنى في عالم الكرة، اللاعب الذي استطاع أن يبرز موهبته أمام العالم بشكل رائع ومميز، اللاعب الذي كان ركيزة أساسية داخل منظومة مانشستر سيتي وليصبح بعدها اللاعب الغير مرغوب فيه داخل الفريق. فمن هو جواو كانسيلو؟ وما هي قصته مع كرة القدم؟ وما هو السبب الرئيسي الذي جعل بيب غوارديولا يستغني عن خدماته تماما؟ حسنا، مرحبا بك يا عزيزي المشاهد لنتعرف عن كل هذا الآن. ولد جواو كانسيلو في 27 مايو عام 1994 في مدينة باريرو في البرتغال، وضمن عائلة تتكون من 5 أفراد وبطبقة عيش متوسطة. بدأت مسيرة جواو كانسيلو في عالم كرة القدم مع نادي باريرينسي المحلي، والذي يلعب حاليا في دوري الدرجة الثالثة البرتغالية. وبعد بروز موهبته مع هذا النادي، لاحظ مستكشفون من نادي بنفيكا موهبته، الشيء الذي جعله ينتقل إلى نادي شباب بنفيكا البرتغالي، وليوقع أول عقد رسمي مع نادي بنفيكا الأول في يوليو عام 2012، حيث لعب كانسيلو معهم لمدة عامين في 55 مباراة، مسجلا فيها 3 أهداف كاملة. لكن مشواره مع نادي بنفيكا لم يطل كثيرا، لينتقل كانسيلو على شكل إعارة لنادي فالنسيا الإسباني في أغسطس عام 2014، وقدم أداء مميزا مع النادي في تلك الفترة، لينضم إليهم رسميا في مايو عام 2015، حيث بلغت الصفقة حوالي 15 مليون دولار. ومثل كانسيلو خط دفاع نادي فالنسيا في 91 مباراة في ضمن جميع المسابقات، مسجلا 4 أهداف وصانعا ل8 أهداف. لكن بعدها قرر خوض تجربة جديدة، لينتقل بعد ذلك على شكل إعارة لنادي انتر ميلان خلال موسم 2017-2018، ولكنه لم يقدم المستوى المطلوب منه، لينتقل جواو كانسيلو إلى الفريق الإيطالي يوفنتوس في يونيو عام 2018، حيث بلغت صفقة انتقاله 40 مليون يورو، ليظل معهم موسما واحدا فقط ومسجلا هدفا خلال 38 مباراة. لكن إذا بحثنا عن الدافع الحقيقي الذي جعل كانسيلو يعمل بكل ما له من جهد، فهو بسبب والدته المتوفية، والتي تعود القصة عندما كان يبلغ من العمر 18 سنة، وتحديدا عند وقوع حادث سير له هو وشقيقه ووالدته، والتي فقد على إثره والدته، ونجا هو وشقيقه مع تعرضهم لجروح بسيطة. لكن هذا الشيء كان دافعا قويا وكبيرا لكانسيلو من أجل النجاح. في تاريخ 7 أغسطس عام 2019 انضم كانسيلو إلى نادي مانشستر سيتي الإنجليزي في صفقة قدرت ب27 مليون دولار ولمدة 6 سنوات. وهنا تغير مستوى كانسيلو كليا، ليصبح اللاعب المهاجم والمبدع والمراوغ، ويصبح اللاعب الأساسي داخل منظومة بيب غوارديولا، والذي وبكل صراحة يرجع له الفضل الكامل في تطور كانسيلو، حيث أن بيب قام بالعمل على إظهار الموهبة الحقيقية المدفونة داخل البرتغالي، فأصبح ليس مجرد ظهير أيمن يكتفي بالدفاع، بل أصبح يساهم في الأهداف لفريقه، ويصبح بعدها أفضل مدافع أيمن في تاريخ النادي، وليس هذا فقط بل في أوروبا كلها في ذلك الوقت. مثل جواو كانسيلو منتخب بلاده لأول مرة في بطولة أوروبا تحت 19 عاما عام 2012، ومثل منتخب البرتغال في كأس العالم تحت 20 عاما أيضا. وفي عام 2015 كانت مشاركة جواو جزءا مهما في بطولة أوروبا تحت 21 سنة، حيث أنهى البطولة في مركز الوصيف بعد دوره المهم في البطولة. وفي 26 من أغسطس عام 2016 تم استدعائه للفريق الأول للمنتخب البرتغالي، ولا زال يمثلهم حتى الآن، ومحققا معهم نتائج فردية مميزة، حيث لعب إلى الآن أكثر من 40 مباراة ومسجلا فيها 7 أهداف. كانسيلو أحد اللاعبين المميزين داخل منظومة مانشستر سيتي، يتم إعارته إلى بايرن ميونخ. لكن ماذا حدث؟ وما هي القصة؟ تبدأ القصة بعد رجوع كانسيلو من كأس العالم، أو فلنقل المستوى المتذبذب الذي أصبح عليه بعد الرجوع من كأس العالم، الشيء الذي جعل بيب يقوم بوضعه على دكة البدلاء وعدم إشراكه كأساسي في عدة لقاءات. أنتم تعرفون بيب وفلسفته، ومن بين جميع اللقاءات كان أبرزها ضد نادي تشيلسي، التي غضب فيها كانسيلو غضبا شديدا بعد استبداله في بداية الشوط الثاني من اللقاء،
وهذا لم يكن كل شيء، فبيب أصبح مستغنيا عن خدمات البرتغالي، الشيء الذي جعله يطور غضبا خصوصا داخل غرفة تبديل الملابس، وهو ما أزعج بيب وإدارة النادي كثيرا وأدى إلى خوفهم من تأثيره على بقية اللاعبين، الشيء الذي جعل وضعه على قائمة الإعارة وخروجه من النادي شيئا ضروريا لكلا الطرفين. صحيح أن غوارديولا كان السبب الرئيسي في ظهور موهبة كانسيلو كما نعرفها اليوم، لكن هل كان هو السبب الرئيسي أيضا في تدميرها أو فلنقل في الاستغناء عنها؟ وهل القصة المتداولة عن سبب الخلاف حقيقية أو أن السبب أكبر من ذلك بكثير؟ اتركوا آراءكم في خانة التعليقات أسفل الفيديو، وإذا عجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد إن شاء الله. كان معكم هاكيتو، سلام.